السلام عليكم، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم كاملين تكونوا مزيانين وانتم على خير وبخير. جيت ن partager معكم البنات هذا ال produit، ما يمكنش هذا ال produit واعر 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 بزاف. شوفوا البنات، انا ديما تنحك البوطه، ما نكذبش عليكم، تترجع ليا زوينة نقيه، ولكن هذا ال produit زعما حمقني. هذا ال produit واعر بزاف، عنده بزاف ديال الاستعمالات، ما نقول لكمش. البوطه ردها كتشقشق. شنو هي كتشقشق؟ كتشعل. انا ما كنتش كنستعمل هذا ال produit هذا الصراحة الله، ولكن ملي شفتو في بيم وتقديتو في هاد التقديه الاخرى من بيم عجبني الصراحه. عنده بزاف الاستعمالات، بزاف الحاجات درت لهم هذا ال produit هذا وبان المفعول وبانت النتيجة واعرة بزاف. البنات، البوطه رشوا عليها واحد شي شويه، غير واحد شي شويه، خليوها واحد 3 دقائق، 4 دقائق يتفاعل في هذاك ال produit واجيو حكوا البنات غير بحلفه. انا هنا كنحك بحلفه، كنصور بايد وكنحك بايد. شوفوا البنات، ما كايناش l'effort، ما ديروا حتى شي effort، زعما حكوا حكيكه هكا خفيفه، كترجع البوطه كتشعل، كترجع كتبري، ما نقول لكمش. انا البوطه هذه عندي ضاربه تقريبا واحد 13 عام، شنو نقول لكم البنات، باقا مزيانه، باقا نقولوا جديده، باقا مزيانه الحمد لله، ما مصديه ما حتى شي حاجه. شوفوا البنات، غادي نحكها بهذا ال produit هذا، غترجع كتشعل كتشعل. شنو هي كتشعل؟ غترجع مرايه. شوفوا البنات، دابا يلاه مسحه الاولى وشوفوا كيفاش كترجع هاد البوطه هذه. شوفوا البنات، شوفوا ال brillant كيفاش داير. الصراحة حمقني انا هذا ال produit هذا، ودرتو بزاف ديال الحاجات اللي عندي مصديه، اللي عندي موسخه، اللي عندي ماشي هذيك، درت لها هذا ال produit، عجبت به هذا ال produit هذا وحق الله العظيم. شوفوا هنا درتو في هاد العيون اللي كيغطيو لينا الريوسه ديال البوطه، رقصتو فيهم واحد شي شويه، حكيتهم حكيكه خفيفه، رجعوا كيشعلوا. ما نقول لكمش البنات، انا بعدا عجبني هذا ال produit هذا، غادي ن partager معكم عاوتاني. درتو السكة ديال الالومنيوم، فين تيكونوا عندنا السراجم ديال الالومنيوم او اللي عنده ماريو ديال الالومنيوم، بلاكار الالومنيوم. البنات، ديروه هنايا، شوفوا هاد البليصه كي كترجع بيضة زوينة كتشقشق. شوفي كترجع كتنقي نقية نقيه، كترجع نقيه. رشيتو بيد ما رديت هاد العوينات لبلاصتهم، مسحتها، رجعت كتشعل. ما نقول لكمش البنات، فن زعما. الصراحة دهشرني هاد ال produit هذا، اول مرة الصراحة غنجربو، واول مرة غادي نعاود نستعملو. غنعاود نستعملو ولا لا؟ غنعاود نستعملو ان شاء الله، لان ما فيش الريحة مجهده. هانتوما شفتوا، انا حكيت بلا les gants بلا حتى شي حاجه، الحمد لله ما فيه لا حساسية لا والو. هانتوما البنات، شوفوا البوطه، شوفوا البوطه، ما تقولوش هاد البوطه هذه ضربت 13 عام. البنات، شوفوا كي باقا جديده، باقا نقيه، خاص غير رعاية كما كنقول لكم، تحافظوا على الحاجه، تنقيوها، نيطوايوها كل ساعه، فين ما طيبناها كنقيوها، كتبقى لينا البوطه ديالنا مده طويله. شوفوا البنات البوطه كيفاش دايره، بوطه 13 عام البنات وهي معايا الحمد لله مزيانه. دابا غندير معكم تجربه ثانية. شوفوا البنات، هذا الكرسي هذا اللي دايرة في الكوزينة انا، اللي كناكلو عليه، كيفطروا عليه هكا الدراري في الصباح ولا شي حاجه. شوفوا البنات، هكا اللور ديالو راه زعما ما نقول لكمش راه موسخ. شوفوا البنات، غادي نرش عليه هذا ال produit وغادي نخليه واحد شي شوية حتى هو، واحد 3 دقائق، 4 دقائق، ندير شي حاجة اخرى ونرجع نكمل المسيح ديالو. واعر واعر هذا ال produit هذا، الصراحة يستاهل. صافي، كنرش هكا على الكرسي كامل، بلاصة كاملة اللي عندكم فيها البلايص كاع اللي موسخين زعما، كنرش عليهم 3 دقائق، 4 دقائق، كنرجع نمسح بحال لا كنت كنكذب، ما كيبقى حتى شي حاجة، وكيولي الكرسي بيض بحال درت ليه ماشي جافيل، اكثر من جافيل. يمكن انا جافيل يقدر يضرني، ولكن هذا سبحان الله ما خنقني ما حتى شي حاجة. هذا عجبني، ما فيه لا ريحه مجهده، ما مجهد على اليدين، ما حتى شي حاجة، والفعاليه ديالو قوية بزاف الصراحة. هانتوما البنات، كنحكي غير بيد زعما ماشي كندير مع شي effort، يد كنصور بها ويد كنحك بها. شوفوا البنات، شوفوا ال brillant، شوفوا البنات النتيجة، شوفوا الكرسي كيفاش تيرجع بيض كيشعل. هانتوما البنات، شوفوا الكرسي كيفاش ولا، شوفوا الكرسي البنات كيفاش ولا كيرجع بيض. ما نقول لكمش، produit واعر بزاف الصراحة. عاوتاني غنجرب معكم البنات lavabo وال robinet. مهم هانتوما شوفوا البنات الروبيني مضبب هنايا كما كنشوفوا، واخا كنحكوا يوميا هانتوما مضبب شي شوية ماشي كيبري، يعني واخا كنقيه ماشي داك ال brillant اللي بغيت. حتى هو غنرش عليه هذا ال produit هذا، غنخليه حتى هو واحد 3 دقائق 4 دقائق، ندير شي حاجة اخرى وغنرجع نعاود نحكو. وتشوفوا يا البنات النتيجة شحال واعرة كتحمق. شكون فينا ما كتبغيش هكا الروبيني ديالها يكون تيشعل، لافابو كيشعل، كلشي نقي، كلشي غزال، كلشي كيبري. والله البنات هذا غير جربوه على حسابي من بيم، والثمن ديالو 19 درهم فاصلة 90 هو باش خديته انا. كما قلت لكم اول مرة كنستعملو وغنبقى ديما غنجيبو. شوفوا البنات حكه خفيفة هكا كندوز على لافابو كامل وعلى الروبيني على كل شيء، حكه هكا خفيفة صافي. وغنشلل بالماء وغادي نشف بواحد ال torchon اللي يكون ناشف. صافي شللت البنات، شوفوا النتيجة ماشي رائعة، اكثر من رائعة. شوفوا البنات النتيجة، شوفوا ال brillant كيفاش رجع، شوفوا هاد لافابو كيفاش ولا نقي ولا غزال دابا، ولا جديد بحال جديد نيت. شوفوا البنات الروبيني، شوفوا ال brillant اللي ولا فيه، النتيجة واعرة صراحة، النتيجة واعرة. صافي كنشف هكا شي torchon هكا يكون ناشف صافي. وكتكون البنات ما نقول لكمش الثلاجات يصلح ليها، فران، micro-ondes، ماكينة الصبين، اي حاجة كترجع كتشعل الصراحة. انا بارطاجيت معكم دابا غير 3 د الحويجات، ولكن انا في الدار درتو اكثر من 3 د الحاجات. مرة اخرى ان شاء الله نشارك معكم. شكرا على المتابعة.